مرحبا بك. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. حد في ليلة لقيتو في الزنقة نجيبو نصور معاه. لكم شيشة ديالي سميتها ليزا، دعيو معاها الله يفك حالها على خير. حبابي مرحبا بكم في قناة. كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير بصحة ان شاء الله. كنموت عليكم. الفيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة على النهار ديالي كيفاش غادي ندوزو، وغدوزو معايا هذا النهار كامل. انا ما كنحطش فيديو الا يكون فيه الطاقة الايجابية والحماس. ما ننساش حبابي اللي خلوا لي التعليق ديالكم الزوينة، كنشكركم بزاف بزاف. يلا خطيكم واخا نبقى نشكر نعيا، كنحماق على التعليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني وكتشجعني وكتخليني ديما نبقى نحط الفيديوهات، واخا العائلة قليله ولكن ماشي مشكل، مع الوقت غادي تكبر. والمهم هو الصبر. اول حاجة غادي نبداو بها هي غنطاوبو شي طاجين يكون تاع السيرك. ويلا نمشيو. عرفت شحال الساعة دابا؟ 3 وباقا ما طيبت والو، ولكن ماشي مشكل. انا عطله كنتغدى معطلة باش في العشاء ما ناكل والو، غير بيمو ولا شي حاجة بحال هكا خفيفة باش المعدة تبقى بخير. ما نطولش عليكم ويلا نبداو. اول حاجة غادي نقيوها هي هاد البصيله. ها هو الطاجين ديالي. اول حاجة غندير هي البصله والربيع، تحميره، سكنجبير او البزار او الزيت. انا يا حبابي الطاجين ديالي طاب. غادي تلاحظوا باللي انا ما قويتش العطريه وحتى الزيت كاع ما قويته، وطبيعه الحال ملح ما كنديرهاش، لان اصلا انا السبب المرض ديالي هو الملحة. المهم قصة طويلة دابا نعاودها لكم ان شاء الله. المهم واخا الطاجين ما فيش العطريه بزاف باش يعطي ديك اللمعة ديك البنه وهذيك، كاين ماشي مشكل، نصبروا حتى لعند مولانا وناكلوا اللي بغينا ان شاء الله. وسبحان الله، الله سبحانه وتعالى ما كيبتلينا الا وكيبغينا، والحمد لله والشكر لله دائما وابدا. وانا ديما كنبغي نوصل لكم message باللي خاصكم تكونوا قويين، ماشي غير قدر الله عليك شي حاجة تقول له ولكن انا ما كاين ما ولكن، خاصك تصبر وتحمل اي حاجة في هاد الدنيا، لاننا حنا في دار الابتلاء. وسبحان الله انا ما كيعجبنيش هذاك الجو ديال انا مريضه ونكتعب معايا عائلتي، لا صراحة ما كيعجبنيش. انا ديما كنبغي نبين الحياة باللي راه زوينة وباللي انا راه بخير. انت الصراحة كل حاجة فيها السلبية كنحاول نهرب منها، حيت الحياة وقلة الصحة راه صعيبة باش تغلب عليهم. هذاك الشيء علاش انا كنحاول نهرب منهم. ولكن انا دابا كنحس براسي بخير الحمد لله مني درت هاد القناة، حيت كنعمر بها الوقت ديالي وكنفرح كثر هي ملي كنقرا التعليقات ديالكم. ما تصوروش شحال كيفرحوني. وخاصكم تعرفوا واحد الحاجة باللي انا راه كاع ما كنهضر، ماشي زعما كندوي على لون، لا زعما ما كنهضرش بزاف، قليل. مثلا بركت مع شي واحد كاع ما كنهضر معاه، ما هضرش معايا هو، الهضرة ما كنخرج على شحال، بحال قلتي ما كنبغيش نهضر وصافي. وبفضل الله سبحانه وتعالى وانتوما اللي خليتوني نفرغ فيه اي حاجة، وبداك الشكر ديالكم وكيعجبكم هذاك المحتوى اللي كندير، وكتخليوني كل مرة نبقى نفكر شنو نحط لكم غير باش نقرا ديك التعليق ديالكم الزوينة. والشكر راه قليل في حقكم والله، وانا فرحانة بزاف، ودائما غادي نبقى نبارطاجي معكم غير الحوايج الزوينين، ومازال غادي تعرفوا عليا كثر كثر كثر، وغادي يعجبكم الحال معايا. وعندي بزاف صراحة ما نقول، غير ما جاش الوقت فين نخرج هادشي. يلا بديت كنتعامل مع الكاميرا وبديت كنخرج الافكار ديالي، المهم شوية بشوية. يعني كيف ما قلت لكم راه عندي بزاف ما نقول، وكنعرف ندير شحال من حاجة، غير الوقت اللي ما كتساعدنيش. ولكن ان شاء الله من القدام كاع ديك الموهبة اللي عندي كاملة غادي نخرجها ونبارطاجيها معكم، وغادي يعجبكم الحال ان شاء الله، انا متاكدة. واللي عنده شي امنية وباغي يحققها ان شاء الله يا ربي تتحقق ليه، والله يحفظكم ليا ويحفظ جميع المسلمين يا رب. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يعجبكم، واللي باقي ما تحابوناش تحابونا، وخليو لايك والتعليقات ديالكم باش العائلة ديالنا تكبر طبيعة الحال. ونشوفكم فيديو الجاي. باي.